بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك يا رب العالمين. شايفين يا جماعة ما شاء الله؟ بصوا بصوا، انا حابة بس اوريكم الثمار بتاعت التين. طبعا مين اللي ما بيحبش التين البرشومي، ولا مين اللي بيحبه؟ اثبتوا لي وجودكم كده ان شاء الله في التعليقات، اعرف كده بتحبوه ولا ما بتحبوهوش، ونفسكم يكون عندكم شجرة زي كده فيها الحمل بتاعها كده. اللهم بارك يا رب العالمين. طبعا الشجرة دي زارعينها بايدينا وبروها بايدي وبسمدها بايدي. اللهم بارك يا رب العالمين. طبعا النهارده يوم الحصاد ان شاء الله. وطبعا الفرحه الكبيره كمان ان الشجره ديت مش موجوده معايا في جنينه ولا في ارض زراعيه، لا الشجره دي موجوده معايا اهو في حوض، والحوض دوت في الملوخيه كمان، الحوض دوت على السطح. بصوا يا جماعه، اللهم بارك يا رب العالمين، ده شكل سطح بيتي ما شاء الله. اللهم بارك يا رب العالمين. ومش معايا التين كمان بس، هبقى هحصد كمان. هناخد ايه ما شاء الله، اللهم بارك، تفاح كمان. طبعا اخدنا منه كميه ما شاء الله، كان في شجره كميه ما شاء الله، وهوريها لكم اثناء العمليه اللي كانت لسه في عمليه العقد. كانت فيها كميه ممتازه. طبعا اللي بتستوي كده بنبدا ناخدها، علشان هنا الايه، العصافير بتقوم بالواجب يعني ما شاء الله. عند البرتقال البلدي اهوت في مرحله العقد برضو ما شاء الله، اخدنا منه كميات قبل كده. عند الرمان ما شاء الله. طبعا ده كله على السطح يا جماعه ما شاء الله. اللهم بارك يا رب العالمين. الرمان في مرحله العقد برضو عندي. اللهم بارك يا رب العالمين. المانجا ما شاء الله، اللهم بارك يا رب. شايفين؟ متعه وسعاده تانية خالص لما تطلع على سطح بيتك وتلاقي فاكهه مش خضار. يعني انا عندي اللهم لك الحمد والشكر، عندي الفلفل البتنجان لسه صغير، كنا اخدنا منه قبل كده، زارعين مواسم كتير قبل كده. عند الطماطم اهوت، طبعا في نهايه الموسم بتاعها، وفي طماطم لسه في مرحله التزهير. كان عندي الفلفل في المواسير، في فلفل اهوت، وفي القصيص برضو ببدا اخد منه برضو. يعني النهارده ان شاء الله هطلع على السطح كده اخد كميه الطماطم اللي موجوده معايا اللي احمرت معايا. ده غير شجره البسمله اخدنا منها كميه ما شاء الله. اللهم بارك يا رب العالمين. دي المانجا وجمال المانجا يا جماعه. يبقى النهارده ان شاء الله معايا حصاد التين. فانا حابه اوريكم بس شكل السطح عندي، علشان الناس اللي اول مره تشوفني. انا اسمي همت. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس ولايك وشير لو الحلقه عجبتكم. طبعا حابه اعرف كل متابعينا الكرام بيتابعونا من انهي مكان، سواء من داخل جمهوريه مصر العربيه او من خارجها. اهلا وسهلا بكم، شرفتوا ونورتوا القناه. ويا ريت لو في اي سؤال او استشاره او استفسار اكتبوا لي كده في الكومنتات، هرد عليكم على طول ان شاء الله، او اعمل لكم حلقات. ويا ريت لو حد زارع اي حاجه عنده، اشجار فاكهه، زرع خضار، وبياخد انتاج او ما بياخدش، ورونا برضو، ابعتوا لنا الصور ان شاء الله، واكتبوا لي كده، علشان لو في حد ما بياخدش انتاج، علشان تاخدوا انتاج زي ما احنا كده بناخد بالظبط. عندي الفلفل برضو في القصيص اهوت، اخدت منه كميه ما شاء الله. اللهم بارك يا رب العالمين ما شاء الله. وعندي الباميه كمان، يعني الباميه ما شاء الله. بصوا اهو ما شاء الله. انا بوريكم الحاجات اللي موجوده عندي، بشجعكم كده. بصوا الباميه اهو. طبعا انا كل ما بيكون فيها باميه بطلع اخد الباميه اللي موجوده فيها ما شاء الله. اللهم بارك يا رب. شايفين كميه الباميه؟ هناخد باميه النهارده، وناخد فلفل، وهناخد الطماطم اللي في نهايه الموسم، وناخد التين، وهناخد كمان تفاح. الرمان لسه بقى معانا، والمانجا لسه معانا في الحلقات اللي بعد كده باذن الله. هتشجعوا وازرعوا وتمتعوا. عندي هنا ما شاء الله العنب، خدنا منها كميه ما شاء الله. هوريكم برضو حلقات الحصاد بتاعها. وعندي شجره اليوسفي والورد الجميل دوت، شايفين ما شاء الله. اللهم بارك يا رب العالمين. فتابعونا ان شاء الله نهايه الحلقه كده، علشان تشوفوا المتعه والسعاده اللي الواحد بيكون فيها لما يطلع ياخد حاجه من زرع ايدي، من زرع ايديكي. وكمان يعني التسميد بتاعنا تسميد اورجانيك، وان شاء الله خلال الحصاد هقول لكم على التسميد اللي احنا ماشيين بيه، علشان تستمتعوا زي ما انا بستمتع كده، وتستفادوا وتاكلوا اكل صحي، اكل امن كمان. اللهم بارك يا رب العالمين. طبعا العصافير ما شاء الله عليها اهو. يبقى هو المفروض كنت عملت لها حصاد من يومين، بس كان عندي ظروف وما لحقتش ان انا اطلع اعمل لها حصاد، فقلت نحصدها مع بعض النهارده ان شاء الله. فهنشوف باذن الله كده الكميه اللي معانا. اللهم بارك يا رب العالمين. هنسمي بسم الله ونصلي على رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام. كده في الكومنتات صلوا على الرسول عليه الصلاه والسلام، علشان ناخد اجر وثواب واحنا شغالين. ونبدا اول واحده التين. اللهم بارك يا رب. بصوا ما شاء الله. بصوا بصوا مستويه سوا ما شاء الله. اللهم بارك يا رب العالمين ما شاء الله. اللهم بارك يا رب. حاجه كده من الاخر، حاجه عسل عسل كده ما شاء الله. بصوا اهو، يا دوب مش مستحمله ان انا امسكها، حتى في واقع في الحوض. هنشوف مع بعض اهو. بصوا التين وقع في الحوض من السوا بتاعه تحت الملوخيه اهو. بصوا ابدا اجيبها برضو ما شاء الله. اللهم بارك يا رب ما شاء الله. ما شاء الله على الجمال والحلاوه. بصوا ما شاء الله.
اللهم بارك يا رب العالمين. متعة وسعادة تانية خالص والله يا جماعة ان انا اطلع على سطح بيت واخد تين. يعني انا اللهم لك الحمد والشكر، كل الانواع الخضار الصيفي والشتوي بنزرعه هنا وبنعمل منه اكتفاء ذاتي، طماطم، فلفل، بتنجان، كوسة، خس، خيار، قتة، كل اللي نفسكم فيه. شوفوا حضراتكم عايزين تسألوا على ايه ونزرعه مع بعض برضو ان شاء الله. ما شاء الله. بصوا طبعا الشمس معكساني. بصوا ما شاء الله ما شاء الله. اللهم بارك يا رب، اللهم بارك يا رب العالمين. اللهم بارك على احلى تين من احلى ايد. اللهم لك الحمد والشكر. طبعا الايد الشقيانه كسبانه باذن الله، والواحد يعني ده تعب طول السنه، الحمد لله ربنا ما بيضيعش تعبنا. بصوا ما شاء الله. طبعا استوى سوا ما شاء الله ونظيف جدا جدا جدا، لا في رش ولا هرمونات. اللهم لك الحمد والشكر يا رب. علشان برنامج التسميد اللي الدكتور عبد الرحمن بيتبعه هنقول سريعا كده. طبعا احنا ماشيين التسميد بتاعنا تسميد. طبعا بصوا اللي هي لسه ما دخلتش في مرحله التسويه جامد كده، بسيبها يومين 3 او بكره ان شاء الله ممكن اطلع اخدها عادي. ماشي، انا باخد اللي استوى اللي دخل في مرحله التسويه. طبعا برنامج التسميد اللي احنا ماشيين بيه في مرحله المجموع الخضري، في اول ما بنزرع الشجره. بعد زراعه الشجره ما بندخلش التسميد غير بعد حوالي شهر من زراعه الشجره او شهرين، لغايه لما الشعيرات الجذريه تشتد كده وتستحمل التسميد. بندخل بالمحلول المغذي او شاي الكمبوست مره او مرتين في الاسبوع اللي هو بمخلفات الحمام. وطبعا الحلقه بتاعت التسميد انا عاملاها لكذا حاجه عندي، للملوخيه وللطماطم، ممكن تشوفوها عندي ان شاء الله في القناه. تمام كده. طبعا العصفوره كلتها مش مشكله. ما شاء الله. طبعا مره او مرتين في الاسبوع لما بنحصل على المجموع الخضري الممتاز ندي ري هيوميك اسيد محسن للتربه، ري حامض فسفوريك برضو بيساعد برضو في التكوين المجموع الخضري، وبيساعد بعد كده في مرحله التزهير ان شاء الله. بعد كده النبات او الشجره بتدخل في مرحله التزهير، بنبدا ندخل بعالي الفوسفور، يعني 3 رشات متتاليه بين كل رشه ورشه 10 ايام. وكمان رش كالسيوم بورن برضو 3 رشات متتاليه بين كل رشه ورشه 10 ايام، من برش الاحماض الامينيه والعناصر الصغرى، مقاومه الامراض. الري، والري اهم حاجه، يعني ما ينفعش نعطش الشجره جامد ونيجي نرويها كل الثمار اللي عليها او الازهار هتقع او الورق بتاعها ممكن يقع برضو. لا، الري بيكون عند جفاف التربه بنعمل اختبار للري. وطبعا الحلقات دي كلها مشروحه بالتفصيل، يعني انا بقول لكم سريعا كده علشان ما اطولش عليكم. اثناء عمليه الحصاد طبعا الاخضر دوت لسه بنسيبه. ماشي. الري بيكون ري منتظم وعند جفاف التربه، بتعملي اختبار للري، بتشيل الطبقه السطحيه اللي فوق اللي بتكون خادعه ديت تحت النبات، وتنزلي حوالي 10 سم من تحت باي آلة حاده معاكي. ماشي. وتاخدي كده وتضغطي عليها بايدك. شكل الطينه صوابعك ظهرت فيها يبقى ما ترويش، لقيتها تربه مفروله منديه مش ناشفه خالص زي الشارع تموتي الشجر او الزرع اللي عندك، بتبداي تروي. وتحافظي طبعا الورقه، اهم حاجه ورقه النبات برضو بتكون المطبخ. لو الورقه فيها اي اصابه او مختلفه عن الشكل بتاعها بتاخدي ورقه كده مصابه وتروحي للمهندس المبيدات الزراعيه، وهو هيديك العلاج ويديك الرش. واهم حاجه تلتزمي بالتخفيف علشان ما تاثريش تحرقي الشجر، وعلشان الشجر يستفاد. بعد كده في مرحله العد زي كده بندخل بعالي البوتاسيوم، نهدى بالنيتروجين اللي هو التسميد الازوت، مش بنمنعه، نهدى بيه نقلله شويه، ونقلل الفوسفور، وندخل بعالي البوتاسيوم رشه 3 رشات متتاليه بين كل رشه ورشه 10 ايام، مع الاهتمام برضو رش كالسيوم بورن، مع الاهتمام بالاحماض الامينيه والعناصر الصغرى، مع الاهتمام بمقاومه الامراض والري، تاخدوا اعلى انتاج زي ما احنا كده بناخد بالظبط. طبعا كل الحلقات ديت مشروحه بالتفصيل في قناه عبد الرحمن شحاته لزراعه الاسطح. طبعا الدكتور عبد الرحمن شارح كل حاجه بالتفصيل، وبيصمم اسطح في اي مكان، وبعلم الناس الزراعه من الالف للياء. ماشي. هنكمل برضو الحصاد مع بعض كده، علشان في اللي هو البعيد خالص دوت ما شاء الله فيه كميه. بصوا علشان انا مش عارفه ادخل في الحوض للاسف، لان الحوض كنت برويه دلوقتي، فهحاول كده ان انا ادخل واجيب التين اللي جوه دوت. حضراتكم شفتوا بس التين اللي معايا كده ما شاء الله، اللهم بارك يا رب. هكمل حصاد وارجع لكم تاني. وبالشكل دوت اخدنا بقى كل كميه التين اللي دخلت في مرحله النضج ومرحله التسويه. واما التين التاني بصوا شايفين ديت، لا ديت كده لسه خضره، وفي تاني اهوت. طبعا الورق مداري وانا مش عارفه اجيب التين اللي جوه، شايفين برضو ما شاء الله. يعني معانا كميه برضو ان شاء الله اللي تكبر معانا وتستوي معانا بنطلع ناخدها. وطبعا زي ما قلت لكم انا خدت كميه قبل كده والله ما صورتها ما شاء الله برضو اهو الكميه اللي معانا ما شاء الله، شايفين كده. اللهم بارك يا رب العالمين.
كده ان شاء الله نكون انتهينا من حلقه النهارده. يا رب تكون الحلقه عجبتك، ولو عجبتك الحلقه يا ريت تعمل لايك وتشرفيني وتنوريني بالاشتراك في القناه، تفعيل الجرس علشان يوصلك كل جديد ان شاء الله. وان شاء الله معانا تزرعوا سطح بيتكم وتخلوه بالجمال والحلاوه والمتعه والسعاده اللي بيكون فيها، تحسوا بيها ان شاء الله، وتاخدوا اعلى انتاج، تاخدوا برضه فاكهه وخضار من كل اللي نفسكم فيه. اللهم بارك يا رب العالمين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.